اسالك سؤال؟ تفضل سردار افندي اسال. بذمتك وضميرك وشرفك يا ياسمين تحكي الصراحة. طبعا يا اخي رح احكي الصراحة، انت بتعرفني ما بكذب، بس شو الموضوع؟ بربك يا ياسمين انا شو ناقصني هلا؟ كيف يعني شو ناقصك؟ ما فهمت. ياسمين مشان الله فتحي مخك، عم اسالك انا شو ناقصني؟ ناقصني جمال ولا ناقصني مصاري ولا شو ناقصني؟ انت احكي. شوف يا اخي للامانة انت شاب حلو وما ناقصك شيء واختك بتعشقك بس ما انا. طيب ليش بابا ما عم يزوجني؟ وانا شو خصني ليش بابا ما عم يزوجك؟ روح اساله. احكي معه ما احكي معه، لكن طلع على لساني شعره قال له بابا زوجني صرت شاب بابا بابا بابا. يعني انت ما بتعرف ليش ما عم تزوجني؟ والله يا اخي ما بعرف، انا سمعت انه في ابهات بيغاروا من اولادهم ليش بدهم يتزوجوا، بس مو بابا. ما بعرف، انت يجوز بابا يغار منك لانك بدك تتزوج، ما بعرف هالشيء انا. لك روح عنا يا معقول اب يغار من ابنه لانه بده يتزوج؟ انا رايح احكي معه. ايه روح احكي مع بابا ان شاء الله يتزوجك، مع انه انا بتمنى تجي كلنا على البيت، بركي هي تنظف وانا الف رجع رجع واقعد هيك، ها هي تجدي وهي تطبخ. الله ان بابا زوجك يا سردار لا ياسمين تريش لا ياسمين تكيف، راح اخلي كل الشغل البيت عليها. مرت اخي مو غريبه يعني، هي منه فينا طبعا. ان شاء الله يزوجك يا رب، بتمنى بس ما يكون هو غيران منك وهو بده يتزوج. بابا حبيبي انا ابوك على ابو حبيبك، نقزتني يا ابن الكلب. يا عيني اذا هيك من اول من رجلي حكينا معه وتزوجنا. شو تفضلت استاذ؟ لا ما قال شي بابا عمول. ممكن اسالك سؤال؟ تفضل اسال وخلصني، انت واسئلتك ما بتخلص. يعني بابا حبيبي انا صرت شاب، يعني انت امتى مفكر انك تزوجني؟ يعني بتخطبوا لي؟ اخطبوا لي هيك مبدئيا بس اخطبوا لي، يعني شو ناطرين انتم؟ فيني اعرف؟ زواج ما في لا تكبر شوي. لا اله الا الله، لك يا امة الله قديش بدي اكبر بابا؟ بدي يصير عمري 50 سنه لتزوجني يعني؟ شو ناطر انت؟ لك بابا انا طلع على لساني شعر وانا اقول لك بابا اخطب لي، بابا زوجني، بابا اخطب لي، بابا زوجني. يعني شو ناطر انت؟ ناطر طالع الذهبات اللي صاروا لي 11 من بيت ابراهيم باب الحاره كرمال تزوجني؟ ايه على سيره الذهب جهز لي حالك، في عنا روح انا وانت. لك بابا مشان الله ولو هلا وقت جهز لي حالك على روحه، انا ما خرج بلا روحه بدك تزوجني. ايه هلا وقت الروحه مسكت كلها الفيشه لاشوف اشتغلت الدفايه ولا ما اشتغلت. اف ولو دائما انت هيك بابا تفوت لحديث وتضيعني بهم القصه مشان تشكل لك الفيشه. اي فيشه الله وقت الدفايه؟ ما في دنيا برد، انا مصيف انا مشوب انا مجنون. ترد بوش ابوك، لك بالدين بالقران بيقول لا تقل لهم كفا، يعني لا تقول لهم افا. تعال تشكل الفيشه ولا لا تخليني اعصب، والله من طلعتك كفله خليك تعوي. ها تعال تشكل الفيشه. امرك بابا امرك، رح تشكل لك الفيشه بس كلش لا تعصب انت. ها كلش لا تعصب. انا اشتغلت لك ابني تشكل الفيشه منيح. شو بابا اشتغلت؟ لك ما اشتغلت لك ابني، حط الفيشه بالبريز منيح. ايه ها ايه ابني ايه تعلم من راسك بكره ازوجك يلا. يلا ابني هز هز. ايوه هز. اخير ها يا ابني تعلم من راسك جوزها. قولي على انت يا مسردار ابنك عم تكهرب وانت عم تسفل. يخرب بيت سنتك الله لا يوفقك. يخرب بيت سنتك يا مسردار ابنك عم تكهرب. انا كل فكري عم براسلي مشان ازوجه اوعك تدري ابني. طلع مسردار بالكرك خبط الكرك على راسه وبالشحاطه بسرعه فكي من الكهرباء. يخرب بيت سنتك يا ابني. لك شو بالكرك شو بالشحاطه. الله لا يوفقك يا ابو سردار، كنت اخطب له روحت الولد من ايدي. ابني فيك شيء؟ ابني وين بدي اخطب لك؟ الله لا يوفقك يا ابو سردار، كنت اروح اخطب له بنت ام يوسف، روحت الولد من ايدي، ما ضل فيه لا بزر ولا ضل فيه حيل ومات الولد. ابني شو بدك تخبيلي؟ ما فيني شيء امي، انا ما فيني شيء. صحتي منيحه والله ما فيني شيء امي. مين هي خطيبه؟ يخرب بيت زنتك، بس تسمعوا بالزواج فورا بتنطوا. لك انا بعرف ضربة شحاطي اذا خبطتها براس كافر لا يسلم. يخرب بيت زنتك. خلص خلونا نجهز حالنا للخطبه امي، انا ما فيني شيء. شبت الورده وحياتك ما بأثر علي لا كهرباء، انا اساسا انا بشحن قلبي بالكهرباء، مشان هيك ما بأثر علي الكهرباء. لك امي قلبي اشتغل لما سمعت لك تخطبي لي. مين هي خطيبه؟ ايه ابني قررت اخطب لك بنت ام يوسف ريهام، بس مو بهذا السكتش، بالسكتش اللي بعده، لاني قررت اجيب كنا على البيت يعطلني اياها من هلا. الف الحمد لله لك يا رب، الف الحمد لله لك يا رب. واخيرا ماما قررت تخطب لي بنت ام يوسف ريهام. الله يخلي لي اياك يا امي وما يحرمني منك، والله يحرمني منك يا بابا. قصدي الله يحرمني منكم يا بابا يا ماما. يلا ابني يلا احكي لمتابعينا خلي يشتركوا بالقناه يفعلوا زر الجرس، واحكي لهم سبب ليش تاخرنا بالتصوير،
وتاني مرة لا تطلع بقرار من راسك تعتزل التصوير مشان ما اخليك تعتزل الدنيا كلياتها. فهمت ولا لا؟ اذا انت بدك تعتزل لرجلي، بس انا ام سردار والقناة الي. فهمت ولا لا لك ابني؟ يلا باي يا حبايب. يا غوالي ويا حبايب القلب، انا كثير اشتقت لكم، بعتذر منكم خيرات الله اني عم بتاخر بتنزيل الفيديوهات، بس والله العظيم يا غوالي هون برا عندي عم بيحفروا واصوات ما عم بتخليني اصور ابدا ابدا. لهيك يا غوالي انطرونا بسكتشات جديده، وانطروا خطبه سردار عن قريب ان شاء الله. بحبكم كثير، لا تنسوا الاشتراك واللايك لهذا الفيديو، والى اللقاء، وان شاء الله ما اكون طولت عليكم.